شخصية من التاريخ فحواها حقيقي أقرب إلى الخيال، شخصية غيرت مجرى حرب طاحنة، نحت إنجازات لا تنسى، نحوت خلدها التاريخ سلبية كانت أم إيجابية، سرب معلومات حصدت أرواح الكثير، غير من الحقائق ما يكفي لإرضاء الطرفين، اعتمد فن التأثير ليصل إلى الملفات السرية التي يريد، ملامح من المرح البريء تضفي شيئا من ثقة بنفس كانت كافية لفتح الأبواب، شعر كثيف قابل للتصفيف بما يناسب مستوى الاجتماع، جسم نحيل مثالي ألبسه ما شئت لتخرج بدمية يتمناها الجميع، رجل عصابات بريطاني، سرقة سطو احتيال كثير من الملفات، عميل نازي مدرب أبعد ما يكون عن العفوية، العميل زيغزاغ إدوارد تشابمان، جاسوس مزدوج يخلو تماما من الإنسانية. أهلا بكم في الأناقة الفكرية، أنا دكتور محمود بحيس. تعتبر قصة هذا الجاسوس من أكثر القصص إثارة في التاريخ، امتهن الجريمة والسرقة والسطو والابتزاز والخطف بداية، أضاف إليها الجاسوسية والخيانة والازدواجية، دمج مهاراته كمجرم بجلده الجديد كجاسوس بلا أدنى شك. كيف تحول إيدي تشابمان من شخص يملك عصابة خاصة إلى جاسوس بريطاني كان له عظيم الأثر في مجريات الأحداث مع النازيين إبان الحرب العالمية الثانية، فشل في العسكرية وترقى لرتبة جاسوس. بعد الإعلان عن قيام الحرب العالمية الثانية سيطر النازيون على أغلب أوروبا وصولا إلى احتلال العاصمة الفرنسية باريس، ومن هناك فكر هتلر أنه يمكنه عبور القناة الإنجليزية وغزو بريطانيا العظمى ليتم المهمة، وقد عرفت هذه الخطة بأسد البحر، لكن لم يكتب لها النجاح. كان حلم هتلر هو السيطرة على كامل أوروبا بما فيها الجزيرة البريطانية المفصولة عن أوروبا بالقناة الإنجليزية. أثناء أيام الحرب الأكثر رعبا كانت بريطانيا مليئة بالجواسيس الألمان الذين حققوا الكثير من اختلال التوازن لصالح الألمان على حساب باقي أوروبا، لكن الضربة الحقيقية التي كان لها الأثر الأعمق أن الجاسوس الذي سيعمل لصالح النازيين داخل بريطانيا كان بريطانيا خالصا، وهو إيدي تشابمان. ولد تشابمان في 16 من نوفمبر عام 1914. التحق بالجيش البريطاني عندما بلغ 17. بعد تخرجه عمل لمدة 9 أشهر في حراسة برج لندن ليهرب بعدها مع امرأة من منطقة سوهو في ضواحي لندن. بعد فترة وجيزة تم القبض على تشابمان وإيداعه للسجن مجددا، وبمجرد إطلاق سراحه عاد إلى منطقة سوهو وانخرط في لعب القمار وارتكاب الجرائم الصغيرة، السرقة والترويع والاحتيال، وشكل في النهاية مجموعة إجرامية وعصابة سماها عصابة جيلي. في عام 1939 هرب تشابمان إلى جزيرة جيرزي على بحر المانش على بعد أميال قليلة من ساحل فرنسا. في هذه الأثناء عندما كان إيدي تشابمان يقضي فترة عقوبته عام 1940 غزت القوات الألمانية جزر المانش، وهكذا أصبحت الأراضي البريطانية الوحيدة التي احتلتها قوى المحور خلال الحرب. هنا تظهر أحد سمات البشرية والتي تقول لا عقلانية عند العجز، بمعنى أن الشخص إن كان عاجزا فهو يختار سلوكا ينجيه من عجزه، يستثني المبادئ والسلوكيات الصحيحة في سبيل تحقيق مهرب من عجزه، فما بالك بشخص يتدنى مستوى سلوكه إلى الإجرام الجماعي. هذا ما حدث عندما وجد صاحبنا نفسه عاجزا في السجن، فاتخذ تشابمان قرارا من شأنه أن يغير مسار حياته بشكل دائم ويغير مصير الحرب بعض الشيء، وهو الانضمام إلى المخابرات الألمانية ليعمل جاسوسا ضد بلده الأم بريطانيا. أرسل تشابمان وصديقه فراموس رسالة إلى القائد الألماني الحاكم للجزيرة الإنجليزية كتب فيها مؤهلاته الإجرامية وقدراته اللغوية، وعرض عليه أن يصبح جاسوسا للنازيين في أرضه الأم بريطانيا. قال تشابمان: إذا كان بإمكاني خداع الألمان فإن المحتمل أن أكون أول ألماني في بريطانيا.
بعد 3 أيام وفي تمام الساعة 3 بعد منتصف الليل، جاء ضابط الشرطة السري الألماني وقام بإيقاظ تشابمان وفراموس من السرير واتجهوا إلى قارب متجه للبر الرئيسي لبريطانيا. كان في انتظار صاحبنا الكابتن ستيفان فون غرونينغ، ضابط المخابرات الأرستقراطي الذي رأى إمكانيات لا مثيل لها في اللص الإنجليزي. عميل مزدوج بقدرات خارقة. تم تدريب إيدي تشابمان عام 1942 لمدة عام على التجسس كاستخدام اللاسلكي والمتفجرات والقفز بالمظلات. أصبح يتحدث الفرنسية بطلاقة ويتقن اللغة الألمانية أيضا. وبحول نهاية العام كان تشابمان قد أصبح أكثر إنجازات الكابتن ستيفان فون غرونينغ فخرا، فقد أصبح تشابمان جاسوسا خارقا بامتياز. كان غرونينغ يجهز تشابمان لإنجاز مهمة خاصة، وهي تفجير مصنع الطائرات البريطانية موسكيتو. دي هافيلاند موسكيتو هي طائرة بريطانية سريعة القذف للصواريخ الصغيرة. سببت هذه الطائرة إزعاجا للألمان وكان يجب التخلص منها. في ديسمبر عام 1942 هبط تشابمان في حقل موحل في كامبريدجشاير قرب لندن، وفجأة استسلم للبريطانيين وعرض عليهم أن يصبح جاسوسا لهم. جرى اهتزاز تشابمان بسرعة من قبل المكتب الخامس، وهي وكالة بريطانية لمكافحة التجسس. تم استجوابه وفحصه قبل أن يقرر خاطفوه أنه يمكن الوثوق به. سرعان ما جرى إدخال تشابمان الذي أطلق عليه اسم العميل المتعرج زيغزاغ في نظام الصليب المزدوج البريطاني. نظام الصليب المزدوج البريطاني الذي يدعى XX أو MI5 هي منظمة نشأت لردع الجاسوسية الألمانية في بريطانيا في الحرب العالمية الثانية. بالطبع كان تجنيد تشابمان أحد أهم الإنجازات للمخابرات البريطانية في ذلك الوقت، فقد استطاعوا تجنيد أهم جاسوس نازي في بريطانيا لصالح بريطانيا، ليحافظ الإنجليز على مكانة تشابمان في الاستخبارات النازية. رتبت المخابرات البريطانية عملية تفجير زائفة لمصنع طائرات الموسكيتو، وبث تقاريرا مزيفة عن التفجير. عندما عادت طائرات الاستطلاع الألمانية بصور الحطام الواضح، اعتبر جهاز المخابرات الألماني أن العملية ناجحة، وهذا بالطبع أعطى إيدي تشابمان المزيد من الثقة والاحترام لدى الألمان. قام صاحبنا بنشر أنباء مبالغة عن فعالية الصواريخ V1 و V2 الذي ضلل الألمان كثيرا. بعدها أصبح تشابمان محل تقدير كبير بسبب عملية تفجير المصنع الزائفة. أرسلته المخابرات الألمانية بعد ذلك إلى النرويج لتدريب الجواسيس النازيين الجدد. في 20 من يوليو عام 1944 وقعت محاولة اغتيال هتلر، وعلى أثرها تم تفكيك جهاز الاستخبارات العسكرية الألماني. وعلى الرغم من نجاحاته العديدة وقيمته التي لا مثيل لها، سئم المكتب الخامس MI5 من رجل رآه في النهاية عبئا. أقسم تشابمان على السرية الدائمة، وتم إخراجه من الخدمة السرية في عام 1944. بعد تسريح المكتب الخامس MI5 لإيدي تشابمان، كانت فرصة مثالية له للعودة إلى حياته المهنية الإجرامية. كمجرم كان تشابمان أول من خرق تعليمات الحفاظ على السرية. نشر قصته في فرنسا قبل أن يحاول أن يفعل الشيء نفسه في صحيفة نيوز أوف ذا وورلد البريطانية. في عام 1953 أصدر مذكراته، وهنا يمكن أن نقول أن مفهوم الحقيقة أو الصواب في حياة تشابمان ذهب بلا عودة. أصبح مفهوم الصواب في حياته هو قيم خاصة تخدم أهدافه الأنانية بعيدة عن المشاعر الإنسانية بطريقة عفوية في رأيه، مما دفع تشابمان إلى تأسيس حياة هادئة، وتزوج من صديقته بيتي فارمر، وأصبح رجل أعمال وتاجر تحف في السنوات اللاحقة، وتوفي عن عمر يناهز 83 عاما في عام 1977. من أهم مقولات تشابمان بعد استضافته في أحد البرامج الإذاعية: أحب أن أعتقد أنني كنت شريرا صادقا مخلصا. ختاما، يمكن لشخص إذا ما أتيحت له الفرصة والظروف المواتية أن يغير مجرى التاريخ سلبا أو إيجابا.
ويمكن أن يكون سببا لانتصار أو هزيمة، يمكن أن ينقذ أرواح الملايين ويمكن ببساطة أن يزهقها.